هاي جايز ويلكم باك على سكين فيتس. بحلقة اليوم هحكي عن 12 غلطة أنا عملتها بالعناية بالبشرة بحياتي أنتم ما لازم تعملوها. يلا خليكم معي. أول مرة بتحضروني؟ أنا جوزيف وأنتوا على سكين فيتس. سكين فيتس هي مجموعة ترينينجز، تعاليم، تدريبات بعملها على السوشيال ميديا لحتى أعلمكم عن كيف فيكم تعتنوا ببشرتكم تتوصلوها لأحسن محل. أول غلطة، الماء السخنة. أنا من النوع الكتير بحب إنه يتحمم بالماء السخنة، يغسل وجهه بالماء السخنة، كل شيء بالماء السخنة. بتحس إنه عم تحقن، بتحس إنه عم تنظف، بتحس إنه مريحة، وبتحس إنه هيك بتدفي وكوزي. بس هي كتير مش منيحة للبشرة تبعنا. هي بتنشف البشرة، بتنشف السكالب، بتنشف كل شيء. حبيت في كم واحد منكم كتب لي كومنت حلو انه شعري عم بخف. صح، شعري عم بخف لانه انا كنت كل حياتي اتحمم بالماء السخنه. فكمان للوجه مش منيح الماء السخنه لانه بتنشف الوجه، بنخسر كل شيء مويستشر من الوجه، كل شيء رطوبه من الوجه بنخسرها وبتنشف وبصير فيه مشاكل زياده. فدائما غسلوا وجهكم بماء تكون مش مسقعه ولا سخنه، تكون بالنص معتدله. تاني غلطه، تخزين مستحضراتنا بالحمام. كتير منا بنحب نحط مستحضرات عناية بالبشرة تبعنا بالحمام لأنه هونيك بنعمل عناية بالبشرة تبعنا، فكتير هين إنه نحطهم هونيك حتى نستعملهم بطريقة هينة. بس إذا عم نتحمم بنفس الحمام عم بصير في رطوبة بهيدا الحمام وعم ينزعوا السكين كير تبعنا. حتشوفوا أنه مكتوب على كل المستحضرات العناية بالبشرة تبعكم أنه تحطوهم بمحل بارد وجاف، وما ضروري يكون بارد، فيه يكون معتدل الحرارة، بس مش يكون محل فيه سخونة أو رطوبة. ثالث غلطة، غسل الإيدين بعد العناية بالبشرة. بعدني لهلا الصراحة كل ما بخلص عناية ببشرتي بغسل إيدي لأنه معود، لأنه عندي هالعادة إنه خلصت بدي أغسل. بس ليه عم نغسل إيدينا؟ هودي البرودكتس، هودي المستحضرات حيفيدوا إيدينا، لأنه إيدينا كمان على كبر حيبين عليهم العمر، فلازم نهتم فيهم وتخليهم دايما مرطبين moisturized، ونستعمل نفس البرودكتس على وجهنا على إيدينا. فتذكروا كل مرة بس تخلصوا الروتين العناية بالبشرة ما تغسلوا إيديكم. نو. رابع غلطة، تنشيف وجهنا. أنا بس بلشت استعمل العناية بالبشرة أول شي كنت حب استعمله الكلينزرز، المنظفات يلي كانت تنشف لي وجهي، يعني تشيل كل شي زيوت عن وجهي وتحس إنه وجهي صار هيك نظيف وما فيه أي زيت ولا شي. وهيدا الشي مش منيح، لأنه مثل ما قلنا قبل عم نشيل كل شي زيوت طبيعية من البشرة هي بتعوزها حتى تشتغل بطريقة صح، فبس عم ننشف بشرتنا عم تؤدي إنه تصير مزيتي أكتر. وانا بما انه ماي سكين بشرتي هي مختلطه، فكانت دائما انه ليه انه عم بتنشف، عم نشفها بس عم ترجع تصير فيها زيوت اكتر. فهيدا بصير مثل سايكل، بصير شيء عم ضله ينعاد ومنه منيح. لازم بالعكس لازم نهتم بالزيوت الطبيعيه تبعنا وبس نشيل الوسخ عن وجهنا. فلازم تستعملوا غسول وجه يكون ناعم، يكون منه بنشف الوجه. فنصيحة بعده عن كل غسول مكتوب عليه ماتيفاينج أو إنه يزيل اللمعية من البشرة، لأنه هيدا النوع من المنظف هيدا النوع من الغسول حيشيل الزيوت الطبيعية عن بشرتكم يلي أنتو بشرتكم عايزتها. خامس غلطة، استعمال المنشفة. هيدا الشيء كتير منكم يتفاجئوا منه لأنه معودين نستعمل منشفة كل حياتنا. المنشفة وجه موجودة حتى بالأوتيلز، حتى everywhere موجود منشفة الوجه، بس غلط، مش مفروض نستعملها على وجهنا لأنه هي بتعبي بكتيريا. فينا نستعملها مرة أول ما نغسلها، أنا هيك بعمل شخصيا، بس أكتر من هيك ما بستعملها لأنه هيدا أول ما تستعمل حتجمع بكتيريا وشي منه منيح لبشرتنا. لازم نستعمل الكلينكس كل مرة بدنا نغسل وجهنا. أنا دايما بشتري الكلينكس الرول الطويل تبع المطبخ وبستعمله بالحمام، وبعد ما غسل وجهي بطبطب الكلينكس على بشرتي بطريقة ناعمة لحتى اسحب كل شي ماي زايد بدون ما اشيل الرطوبة عن وجهي. وعلى سيرة الطبطبة، غلطة رقم 6 هي انه نحف بشرتنا. لازم كل ما ندقر بشرتنا نطبطب عليها، ولا مرة نشدها ولا انه نجرب نحف وجهنا بطريقة كتير تكون قاسية، ولا حتى احنا عم نعمل تقشير لوجهنا ما لازم نشد على وجهنا. وكمان الطبطبة بتساعد على كل شيء نستعمل على وجهنا يفوت بطريقة احسن حتى نستفيد من البرودكتس اكتر عم نستعملهم. غلطة رقم 7، التقشير اكتر من اللزوم. التقشير هو شيء مهم للبشرة لأنه بشيل الخلايا الميتة عن البشرة وبخلي وجهنا يبين كتير هيك فيه ضوء، فيه لمعية، وبين فيه لمعة حلوة.
انا بس اكتشفت التقشير صرت استعمله كل يوم، صرت كل يوم حف بوجهي لحتى شيل كل شيء خلايا ميتة عن بشرتي، وهيدا الشيء حسس بشرتي. وبعدين بس نقلت على تقشير استعمال الاسيدز كمان صرت استعملهم كتير، وكمان حسست بشرتي زيادة وأزيت الحامي تبع بشرتي بنسميه سكين بارير. فانتبهوا اذا عم تستعملوا المستحضرات اللي فيها شقف صغيره ما تستعملوها بشكل يومي، المفروض تستعملوها تقريبا مرتين 3 مرات للجمعه ماكسيموم. واذا عم تستعملوا اسيدز مثل ما انا بحب ما تستعملوا كتير اسيدز، ما تخلطوا اسيدز، جربوا تستعملوا اسيدز بطريقه كتير خفيفه لحتى شوي شوي تقشروا بشرتكم. غلطه رقم 8 استخدام المستحضرات بعد انتهاء صلاحيتهم. في نوعين انتهاء صلاحية للمستحضرات. أول شيء عندنا التاريخ يلي بيكون موجود على بعض المستحضرات، بحط لكم تاريخ معين ما بقى فيكم تستعملوا البرودكت. في عندكم تاريخ الاستعمال، يعني بكتبوا لكم 12 شهر 16 شهر 10 أشهر حسب كل برودكت بيكون عنده مكتوب مثل ايكون محطوط عليه بعد ما تفتحوه قد ايه لازم تستعملوه. الغلطة اللي كنت أنا أعملها وكتير منكم أكيد عم يعملوها إنه ما عم ينتبهوا لهيدا التاريخ، لأنه هو منه كتير واضح، بيكتبوه بطريقة صغيرة بيحطوه بطريقة إنه ما بننتبه له، بس هو كتير مهم لأنه هيدا التاريخ بيعني إنه بعد ما نفتح البرودكت لأول مرة هيدا عنا 12 شهر لازم نستعمله، لازم نخلصه ونكبه. بعد هالسنة ما لازم نستعمله. مش في برودكت بيحطوا 6 أشهر 12 شهر حسب كل برودكت بيحط شيء. فانتبهوا لانتوا لهالقصص لانه بيكونوا على قلبي مش على البرودكت نفسه، بيكون على قلبي. فاول ما تشتروا البرودكت انتبهوا عليه قد زي مكتوب عليه وقت، وحطوا نوت، حطوا الكالندر عندكم لحتى تنتبهوا، لانه في اساس ما بنستعملها كل يوم، ما بنستعملها غير انه مره بالجمعه. اذا ما انتبهنا لهذا الشيء وبدنا نستعمل هدول البرودكتس بصير انه اول شيء ما بقى بفيدونا، ثاني شيء بصير فيهم بكتيريا، ثالث شيء معهم نحسس، بصير في عندنا حساسيه منهم. فانتبهوا لهذا الموضوع، خذوا نوت دائما وعرفوا متى بينتهي البرودكت اللي عم تستعمله. غلطه رقم 9 استعمال المرطب كواقي شمس. هيدي غلطه كنت اعملها كتير، انه كنت استعمل المرطب تبعولي كان فيه 20 SPF 20 حمايه، وكنت استعمله بشكل يومي واطلع فيه وبس هيك اطلع بس بهيدا. وبعدها عرفت انه لا، ما لازم نستعمل بس المويسترايزر، هو معقول يساعد الحماية تبعنا بيعطينا دعم زيادة، بس لازم نستعمل دايما واقي شمس لحاله بعد كل شيء. بس نخلص كل الستبس تبعنا بنستعمل واقي شمس. قد ما تحطوا من المرطب تبعكم ما حيعطيكم الحماية اللازمة اللي انتم عايزينها لبشرتكم تحمي حالها من الشمس. لازم تستعملوا واقي شمس بنفسه بعد المرطب، دايما استعملوه اخر شيء لحتى يسكر على كل شيء ويحمي بشرتكم، يعمل مثل لاير، يعمل حماية يعني للبشرة كلها. فيكم تستعملوا واقي شمس بيكون حمايته بين 30 و 50، أكتر من هيك ما له معنى، بس بصير ماركتينج، بصير إعلانات وعم يجربوا يروجوا على شيء منه صح. أكتر حماية بتاخدوها هي 50، ما في أكتر. اللي بحب أعمله أنا بحب أروح على المحل وبجرب الواقي على إيدي وبشوف إذا أنا بيناسبني أو لا، لأنه صعبة بس أنا أقول لكم إنه هيدا منيح وهيدا مش منيح، وأنتوا بشرتكم ما يليما، كل واحد بشرته شكل، كل واحد بحس بشيء غير التاني، فأنتوا روحوا وجربوا شو بتحبوا. غلطة رقم 10 ندعر وجهنا أو نخلي غيرنا يدعر وجهنا. هيدا الشيء كنت أعمله كل الوقت، كنت أكون قاعد عم بحضر التلفزيون وإيدي على وجهي، ما بعرف شو عم بعمل، بكون عم بشتغل إيدي هيك عم بحطها. انتبهوا على حالكم قد ايه بتحطوا ايدكم على وجهكم بالنهار. الواحد ما بينتبه بس بيعملها، انتوا بتعملوها اكيد، انتوا بتعملوها، فانتبهوا لها لانه كله هيدا بكتيريا. ايدينا بيدقروا كل شيء حوالينا وكلهم بنحطها على وجهنا، وهيدا حيؤدي لحبوب، حيؤدي لحبوب، يؤدي لحبوب. ما تحطوا ايدكم على وجهكم. انا انتبهت على حالي، بس وقفت حط ايدي على وجهي وما بقى اخلي حدا يدقر لي وجهي، ما بقى يطلع لي حبوب. 90% خف الحبوب تبعي. وعلى سيرة الحبوب، غلطة رقم 11 هي انه نلعب بالحبوب. هيدا الشيء انا كنت اعمله كمان واكيد انتم بتعملوه، وكتير هو بتحسوا انه تمتنج، في اغراء انه نلعب بالحبة ونجرب نشيلها، وهيدا الشيء ما بيؤدي الا انه تعلم الحبة التهاب، بتخليها تصير بوضع اسوء مما هو. انا هلا بس تطلع لي حبة ما بحكي معها، ما بتعاطى معها، ما بقرب صوبها، بتركها، خليها تروح لحالها برواق وما بتترك اي اثر. لازم هيك تعملوا، ما تعطوها اهتمام، اتركوها لربي خلص. غلطة رقم 12 عدم الاعتناء بالبشرة بس نكون مسافرين. وهيدا غلطة كنت اعملها كتير بس سافر، انه ما كنت اعتني ببشرتي بس كنت مسافر، وهيدا الشيء عمل لي كتير مشاكل، انه بس ارجع دايما بيكون وجهي كله محبحب كله مش مرتاح، وبضطر ارجع اقعد كمان شهر من بعدها اقعد صحح فيه.
وأحسن إنه ما نوصل لهالدرجة. أكيد صعبة إنه نحمل مستحضراتنا معنا بس نسافر كل مرة. مين عنده هالمحل، مين عنده محل بشنطه بفهم هالموضوع. مشان هيك فيكن أول شي يا تشتروا الترافل سايز بيكونوا هنا معمولين للسفر، أو إذا بدكم توفروا مثل أنا دايما بحب جمع كل شي سامبلز. بيعطونا هن كل ما اشتري برودكت دايما بسأل عن سامبلز، بقول لهم اعطوني سامبلز، بجمعهم وبصير عندي فول رينج، بصير عندي مجموعة كاملة من كل المستحضرات اللي عايزها. وهيك بس سافر بضل عندي قصص صغيرة في اخدها معي وما بضطر حمل كتير. هودي كانوا كل الأغلاط اللي أنا مرقت فيهم بحياتي، هودي اللي مذكرهم على القليلة. إذا أنتم استفدتوا من هودي الأغلاط بسوا على اللايك وخبروني بالكومنت أي واحد منهم أنتم كنتوا تعملوا، أو إذا في أي أغلاط تانية كنتوا تعملوها خبروني بالكومنتس تحت. وأكيد ما تنسوا تعملوا سبسكرايب للشانل وكبسوا على البل لحتى يجيكم نوتيفيكيشن عن كل فيديو جديد كل ما ينزل. أنا عم نزل فيديوز هالأيام مرتين بالجمعة لأنه بحبكم. يلا باي.